السلام عليكم، الاسم ديالي دنيا، خطيبي احساس. السلام عليكم. باش نربي على يديا. انا الراي، انا الشوار، الهضرة هضرتي، كلشي انا اللي قلت، انا هي اللي كاين، انا اللي قلت، انا هي اللي كاين. نفهمي واحد الحاجه، علاش فيما كيبان شي فيروس في العالم كيبان معاه شي couple في المغرب؟ شنو العلاقة بين الفيروسات وبين المغاربه؟ شوان اكنوان. دوزنا شي 2 jours، صافي تخطبت انا وياه. الفقيه اللي خدم لها سينيغالي، الدقة ديالها مصايبه بالبيان، السيد مرفوع. انا احساس تعرفت على دنيا وسميتو مرتاح انا وياها وتنبغيها بزاف. لا حول ولا قوة الا بالله. هادي على حسب العقلية ديال عقليتها مزيانه، فهمتيني؟ ماشي بحال وحده صغيرة تمشي انت معاها وتمشي عند واحد اخر ديرك. قول لي جملة مفيدة عشان افهمها. هناك تبقى تعصب، اللهم وحده بعقلها. صحاب لي غتكون راجل طلعتي هيعه. تبقاش تواجه معايا فاش هذا نكون انا تنقول لك دابا- كنهضر. شكون اللي كيحكمك؟ انا اللي كنحكم ماشي انت. دابا مساك دابا فهمتك. يا اللي جلس بكلام مرته وينوض بكلام مرته هاي. اكثر حاجة فيما كنكونوا غادا انا وياك كتشد لي في يدي وكتبقى تشوف فيا وتقولها لي، شنو هي؟ عويناتك. خلينا غنم هاد الفقيه. بغيو بعضياتكم، الحب حاجة زوينة بزاف والله، ولكن بغيو بعضياتكم بلا كذوب بلا نفاق، وتكون بيناتكم الصراحة، وتكون المراة هي اللي كتحكم باش تكون العلاقة غادا نيشان. هذا راه ماشي خاصو يتفوسخ، هذا راه خاصو يتجلد وعاد يتفوسخ ويرجع يتجلد. انا قلبي تجذب لي شفتها اول مرة حس زعما تنقول لك ارتحيت ليها وبخير انا وياها. الفازلين. باش نوصل للهدف ديالي، انني بغيت نغني، بغيت نكون مغنيه، بغيت نمثل، يعني بحكم اني كنقرا في الكونسيرفاتوار. الراي وانا الشوار والشغل كله بيديا، ويلا دويت راني خطر حبيبي ويموت عليا. انا الراي وانا الشوار والشغل كله بيديا، ويلا دويت. يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك. بغيت نتزوج، محتاجه الجوز من الزواج في هذا الوقت. حنا كورونا ما يقضي معنا والو، حنا خصنا تسونامي ولا شي زلزال يجمع العالم، ما يبقى حتى شي واحد ونتهناو ويجيو ناس جدادين. وشوف تشوف واش تكون منهم الكاينه. خصهم يقضيو على la race ديالنا، يقضيو على هاد la race هادي كاملة ويجيبوا race جديده، شي حاجة من موزمبيق ولا ما يلقطوهم شي قرينه كحلة ويهنيونا من هاد الحياه. اللهم منكر ونكير، ثعبان الاقرع، ولا هاد المصيبة كحلة هادي. انا الراي، انا الشوار، الهضرة هضرتي، كلشي انا اللي قلت، انا هي اللي كاينه. تريكت لافار. ديك الفكرة انه يشوف شي واحدة اخرى راه ما كايناش، never. Impossible. Normalement فاش كتمشي عند فقيه كتبغي تسحري لشي واحد كيقول لك جيبي لي فاريتين، هادي راه جابت له فار سمك وحول وفاقد الذاكره. وما يقدرش ما يشوفنيش. راه واكل شي حاجه، شي جيفه. وما يقدرش يهز عينه في شي واحدة اخرى، وانا اللي قلتها. كاين هادشي احساس راه ما كاينش. كاينه دنيا. يا ربي الا كنتي كتسمعني لا تسلط علينا هذا المرض في المغرب، راه عندنا الناس كيصليو الجمعة دي. انا حنا اللي قلتها هي اللي كاينه، ايوا. ها هو قدامكم دابا كيقول كل شيء. لا، البت خبرة بصراحة، يعني خبرة. كنموت عليه. وتفوسخ مسخوط الوالدين. اننا انا المراة المغربية خصها تكون هي الراي هي الشوار، لان الا ما دارتش، الا ما حكمتش الراجل والله تيخرجوا رجليه الشواري، اقسم بالله العلي العظيم. راه كاين فرق بين انك تكوني انت الراي انت الشوار، وكاين فرق بين ان الراجل كيحترمك وتيعزك وكيقدرك وكيتشاور معاك في كل حاجة كيديرها بحكم انكم couple. مجوجه ببدر هاري وجالسه كتحكمي فيه، تي راه دايا غير شعرلو ما دايا والو. اختي اسمحي لي مع كامل الاحترام ديالي، هذا راه غير بنت عندها 3 سنين تحكم فيه، ماشي لا عاد نتيا. ومعروفين الرجال الصحاح هو اللي كيكون كيمشي اموره بطريقة زوينه، ما كيقول لها انا الري انا الشوار، ما كتقول له انا الري انا الشوار. كيمشيو هكا، النساء شقائق الرجال، كيمشيو هكا بلا ما تنصحي الناس ان هي خصها تكون هي الري هي الشوار. مصيبة كحلة هادي. ومخير في الرجال راه كيجي كيتشاور مع مرتو، ما كتشوه به في التلفازه، ما كتشوه به حدا عائلته وكتقول لهم راه انا اللي كنحكم فيه. هادي مرا حمقى، هادي حمقى، هادي ماشي ديال العشرة اصلا. نوضي moustache اختي، ديري moustache على قدو. وهزي صمطه، وفين ما يحل فمو عطية الوجه. ورجال وما داروهاش، رجال وكيهضروا معاهم ما تيقولش انا الري انا الشوار، اللي عنده بنادم كيسير اموره بهدوء وبال calme. وتا كنتي انت هي الري وراجلك ضعيف الشخصية، فقدام الناس ما تبينيش انه ضعيف، كبري بيه، عطية قيمة. ماشي بالضروري المغرب كامل يعرفك حاكمه فيه. وما تجي تنصحينا حنايا البنات اللي صغارين وكيتفرجوا فيك، انت الري انت الشوار، اش غدير به؟ تشري كلب، اش غدير براجل هي تحكم فيه وتسكتو؟ ماشي راجل من الاخر، ماشي راجل. حنا كنبغيو رجال حرشين كيعرف شنو كيدير. انا الراي انا الشوار، الهضرة هضرتي كلشي انا اللي. هاد الفيديو تلاح في عيد الحب وتفاعلوا معاه المغاربة مساكن، وكل واحد بطريقته، وبقاو كيديروا معاه الدرويش هذا كيقولوا اللهم اذا كان سحرا فابطله. والله الا الناس كاملين كيدعيو معاه بحال هاد الكومونتيرات اللي كتشوفوا دابا. ولكن المصيبة الكحله هو الفيديو الثاني اللي تلاح عند العدول اللي ما بغاش يدخل للمخ ديالي، نوضوني في نص اللي نصايب فيديو ما فهمتوش. نعم دنيا. هذا اللي مورانا شنو؟ هذا العدول. يعني شنو؟ الزواج. يعني ال menottes. يعني ال menottes مشدود على الكيف هو. ودابا غتصنت لي مزيان، الا بغيتيني نقبل على الزواج ديالك عندي واحد الشروط. نعم الشروط. وافقتي عليهم ندخل؟ اي حاجة انا معاك فيها. كتبغيني زعما؟ انا بغيك، ياك تتبغيني تت. حتى انا كنبغيك. ياك وانت انا تنبغيك. يلا. اول حاجة انا الراي. I promise to say I love you every day. انا الشوار. الحكام حكامي. اييه. شكون انا؟ دنيا. شكون اللي غيشقى في الدار؟ حبيبه ديالي. هادو هما العهود ديال الزواج، ديال غنبغيك ونحترمك ونقدرك ونكون معاك في الفقر وفي الغنى وفي اي حاجة وفي الصحة وفي المرض. هما هادو العهود ديال الزواج ديال هاد المصيبة كحلة، حسبي الله فيها غتخرج على عباد الله. دنيا. شكون اللي غيشقى في الدار؟ حبيبه ديالي وانا. شنو كيفاش حبيبه ديالي وانا؟ هذا هو. لا شكون غيشقى في الدار؟ ها اللي قلت لكم غيشقى في الدار، هي غتنوض الموسطاج وغتبقى تجلس في القهوة ومن والثلاجه عامرة بالخيورات. اصلا وجهو غير تشقى normal. الحب ديالي. شحال تعطيني في الصداق؟ مليون. ما كافيانيش. انا بغيت انا معك. شحال قلت؟ زوج قلت. واللي قلتها؟ هي اللي كاينه. شكون انا؟ دنيا. الراي؟ سواء. وزادت فيه، دارت لي الاكتئاب هذا الريري والشوار شواري، زادت فيه بزاف. عندها عقده ديال النرجسية ناقص، وعندها عقد متكلكعه. عاود ما ديها للعدول كان خصو يديها عند طبيب نفساني بعدا يعالجها، ياخذ فيها حسنه، عاد ديك الساعة يشوف معاها من بعد. تبا لكم ولفيديوهاتكم. بالي بالك. والله عطيني حش ولا راجع عليا ولا شي حاجة. علي بالك. ايوا المهم على وجه المحبة اللي بيناتنا انا قابله نتزوج بك. ياك يلا نمشي يلا. الدول كاملة متقدمة طبعا كتعاند في انها في كل سنة كتخرج موديل جديد ديال الطوموبيلات، شي اختراع جديد، شي دواء جديد كيفيد البشرية، شي حاجة جديدة، شي تكنولوجيا. حنا بارعين في اننا نكتشفوا التافهين. كانوا انا خوتي قالوا لي مرض واعر، وماشي كنخليهم غير هكاك، كنشروا التفاهة للشعب باش كيزيدوا يكملوا عليك. والشوار شواري واخا كلشي. هذاك الشيء تيبقى حب بيناتنا وهادو. اي حتى نبغيك فهمتيني بزاف. صار له. شوف شو حالته، شو سيفته. هاي مسخاط امه. مشكل ما عندكش مشكل فاش كيقول لك الناس مراتك حاكمه فيك، كي كتجيك؟ لا هذه حيت هذاك الشيء تيبقى تفاهم بيني وبينك فهمتيني. يعني انا ما ساحرة عليك ما والو. لا ما كاين لا سحور لا والو، داك الشيء تيبقى حب بيناتنا انا وياك. ياك انت تتبغيني دنيا. كنموت عليك. حتى انا ياك هذاك الساعة تنبغيو بعضياتنا. بغيت نعرف هذا باش من وجه غيبقى يدور في المغرب، راه خصو يختفي، يبقى يخرج بميكا كحلة يدير فيها جوج ديال التقبات هنا وتقبه في نيفو ويخرج. راه غيجلدوه في الزنقة، لا ما جلدوهش بيديهم غيجلدوه بالهضره. شمن وجه عنده هذا يخرج يواجه به المجتمع ولا يخدم ولا يواجه؟ فين عائلته هذا الولد هذا؟ ديروه في مختفى كما الله يلقاوه ويجيو عائلته يشوفوا هذه المصيبة هذه. بلا انا عجل ما كندير حتى شي حاجة، عارفني ماما الله يرحمها ربتني بنت الفشوش. اش غادي نديرو في هذا الشيء؟ صافي ماشي مشكل عادي. وشكون غيطيب في الدار؟ نجيبوا الماكلة من برا. وانت ما تعجبكش الماكلة ديال الزنقه؟ واش غنديروا؟ الحب ديالي ما عادي. يعني ما عندكش مشكل؟ عادي حبيبي. انت موافق؟ موافق هادو. ما هي الصراحة خصها شي مغربي من الضفة الاخرى يبقى يعطيها طرشه، تبقى تنوض تودن كل ساعتين، والله تتودن، مبقاش تعرف راسها واش في الارض ولا في السماء. وجه الطياب دابا هادوك صبعان غادي يطيبوا، هادوك يدين غادي ياكل منهم بنادم. حسبي الله ونعم الوكيل. الكاس تلقاها ما كتعرفش تغسلو. عندي واحد الشرط، كيف ما كيعرفوا الناس انا يتيمة وعندي حتى شي واحد، الام ديالي ميته، ياك عندي انا واحد الشرط خصني نضمن به المستقبل ديالي، الدنيا والزمان هذا. انا عندي واحد الشرط، الا بغى يطلقني يحط لي 10 المليون. هذا هو الشرط اللي انا طالب، هو راه موافق. Normalement ملي كتوصل للزواج كيف ما بغات تكون هاد المراة كتكون طيارة، كتدخل عند العدول كتحشم اصلا داك le moment. سبحان الله، من عند الله كينزل عليك واحد الوقار، واخا كتكون حارقه النوادر ديال الدنيا والدين كتحشم. وديك اللحظات كيكون يعني les sentiments au top، وكيكون الانسان فرحان بزاف، يعني لدرجة انه الهضرة ما كتبقاش تخرج له. السيدة مترينيه، السيدة متدربه على اعلى مستوى. ما عمرني شفت شي حد ماشي يتزوج وكيهضر على الطلاق، ماشي فال اصلا. الضحك دابا هضرت معاك على هاد الشرط، قلتي لي انا موافق، انا موافق، من حقك. داكشي اللي داز عليا ماشي قليل، قدام خالي، قدام شوف تيفي، قدام العدول، غتكتب في الورقة، في الورقة غادي تكتب الا بغيتي تطلقني او تبغي تزوج عليا تعطيني 10 المليون، والاملاك اللي عندك تكتب معايا في النص. هادشي اللي الاملاك اللي عنده غتزوجي بشارل دوغول نتيا. حسبي الله فيك، مرا من بين العيالات ولا شاد المخلوق هذا. انا بغيت ماشي حيت انا الراري وانا الرجله وانا ندير كلشي عليا انا، وفي الاخر ملي ربي الجناح يقول لي goodbye. لا. سبحان من خلقك. لا راه باين غيترجل معاك، باين منين غتدخلي الكوزينة طيب باين الرجله كيفاش غادي تكون. يا ربي دعيو معايا غير ما يولدوش هاد الجوج، راه غيولدوا لنا غير شي مصيبة كحلة، شي تيليتوبيز غيحرر علينا الحياة. والله ما نهرب عليها. واش قام تعطي 10 المليون كتعويض؟ لا هضر، ما كنهضرش معاك بايه، كنهضر معاك بفمي. صافي. شنو هي صافي؟ قابل ياش؟ قابل نعطيها. شنو تعطيها؟ شحال تعطيها؟ 9 مليون قالت هي. بحالات ياش؟ طلاق. بحالات الا مشيتي تطلقها انت. او لا يتزوج عليا. الشرط اللي شرطات عليك الزوجة نتاعك ووافقتي عليه عاد دابا قدام الملأ وقدام الاستاذ وقدام، واش موافق على هاد 10 المليون اللي قيدنا هنايا على ان في حاله القيام ديالك اجراءات الطلاق باش تطلقها انت المحكمة، فهمتيني؟ تعطيها 10 ديال المليون. نعم. هي 100,000 درهم. قابلها ولا ما قابلهاش؟ قابلها. العدول ما كرهش يقول له هرب، العدول من راسو خارجه، ما عمرو شاف شي مصيبة بحال هادي. شنو هي صافي؟ قابل ياش؟ قابل نعطيها. شنو تعطيها؟ شحال تعطيها؟ 9 مليون قالت هي. 10 المليون ماشي 10، 10 المليون. سيادها وماليها بالجمال الطولات والفورمات، وما كيتشرطوش اصلا من الفوق، وكيزيدوا يكملوا من عندهم. وقع عليه ناس. وقع عليه هنا. يلا وقع عليه هنا، الله يعطيك الصحة. الاسم والنسب والتوقيع ديالك، والله يكمل بالخير. كوغطات مشى فيها. حنا شنو بغيتو عندنا؟ شنو بغيتو عندنا اللي كدوزو لنا بحال هادشي هذا؟ بغيتونا نبقاو نضربو القرقوبي فلوس الغبرة ما عندناش، نشمو التقاشر، نموتو. راه حنا كنتسناو كورونا، كنعيطو لها في التليفون، نعيطو لها تجي عندنا، حيت هادشي راه ماشي normal، ماشي normal يتفرج فيه بنادم، وماشي صحي اصلا، ماشي صحي. خص المراة تكون حارة وتكون حادقه وفليفله. وتشد كواري رجلها الارض، قسما بالله وما زيرت مع الصمتات يخرجوا رجليه الشواري. وهنا هانتوما. الحرية لالا هي في الاداب وفي الصواب، تري على كتافك وتنوضي وتخدمي معاه وتبني معاه وديري معاه المستقبل وترديه راجل، حتى لا كان هو محلول خرينكو كبري به قدام الناس، ماشي جالسة كتبهدلي به دايرة له بحال الشيواوا ولا بحال الكانيش. حسبي الله فيكم بجوج، اش بغيتيو عندنا في هذا الشهر ديال العواشر. حشومه تكون حارة وتكون حادقه وفليفله وتشد كواري رجلها الارض، قسما بالله وما زيرت مع الصمتات يخرجوا رجليه الشواري. طلع لي ال tension ودنيا كيصفروا. سالينا من الاخر.